عوده للتيتروات، عوده فيها des objectifs. ان شاء الله كيما كل عام les objectifs نتاعنا Champions League، Coupe du monde des clubs ان شاء الله، علاش لا. Après tout واحد خرج من عائلته، رجع لعائلته، رجع لجمهوره. Après tout on dirait ما كانش فما مفاوضات، على خاطر معناها كي فسخت ما فسختش à l'amiable، donc on dirait باش نخلص من مالاتي، باش نخلص من l'Espérance. Donc الرجعة juste رجعة على التيتروات، على les objectifs اللي واحد حاطهم في حياته. L'objectif الاولاني هو Champions League، اللي من بعده يولي Coupe du monde des clubs. ظهر لي Coupe du monde des clubs حاجة à l'échelle internationale، donc ظهر لي من بعد تزرعت فينا الطموحات نتاع ال Coupe du monde des clubs. ان شاء الله قلت ربي السنة والعام الجاي ومنه هكا نوليو طموحاتنا كبيرة في ال Coupe du monde ان شاء الله. مازال عندي في مخي اللي جمهور الترجي عنده part كبير surtout في les deux Champions League اللي فاتو. الاطراح اللي جبناهم وقتها جبناهم بقوة جمهور وبقوة ضغط، donc période هذايا تعرف اللي مفماش جمهور. ان شاء الله الجمهور يرجع لقريب ان شاء الله، ونرجع نشوفوا في جمهور الترجي في الستاد ان شاء الله. الترجي يا دولة.